اليوم تمت الفرحة تاعنا بنجاح تلاميذتنا اولا، بنجاح ابني، والحمد لله يا ربي، وان شاء الله دوام النجاح دائما مع بعضنا. وشكرا جزيلا، شكرا للجميع اللي فرحوا معنا وشكرا. اليوم نتائج تاع البكالوريا، واني تلميذة في ثانوية القديس أوغسطين، جبت 17.17 والحمد لله. إن شاء الله يا ربي يكونوا لي أصحابي واللي نعرفهم كم جابوا الباك، مبروك على اللي جاب واللي ما جابش إن شاء الله العام الجاي. أنا تاني ترشحت ونجحت، ونشكر ربي ونشكر كل اللي ساهم في هذا. ديت 12.89 شعبة أدب وفلسفة، حابة إن شاء الله ندير شريعة إسلامية. الحمد لله يا ربي ديناها كل، فرحنا والدينا، فرحنا مع أصحاباتنا، فرحت كي فرحوا معايا أصحاباتي كل. نحب نقول شكرا لوالدينا كل، هما اللي عاونونا وهما اللي شجعونا. الباك أنا وصحاباتي الحمد لله، الحمد لله ديناها كل، صحاباتي عشرة ملي كنا صغار ديناه كيف كيف. الحمد لله يا ربي ديت الباك 12.6 وفرحت ماما وبابا وصحاباتي كل داوه وفرحنا كل، اللي نقول لي ما داوه c'est pas grave، يعني تديوه العام الجاي، والباك يعني مش حاجة كبيرة تقدروا تعاودوه. الحمد لله نجحنا في شهادة بكالوريا، ان شاء الله نزيدوا ننجحوا في حوايج اخرى، ان شاء الله تشوفونا في الجامعة، وان شاء الله فيها خير. Bon السلام عليكم، الحمد لله يا ربي نجحنا في زوز انا وخويا، الحمد لله يا ربي. مبروك النجاح الكل اللي فوت هذه الشهادة التقديريه، العقوبة العام الجاي اللي ما داوهمش، اللي ما داش الباك تاعو. انا واحدة من الناس عندي وليدي فوت الباك وما داهش، نتمنى له العام الجاي ان شاء الله. مادام رانا نتنفسوا كاين الامل، هكا بالتوفيق ان شاء الله العام الجاي. انا ياسر اللي نجحتوا بصحاباتي اللي نجحوا تاني نهنيهم، والعقوبة اللي ما نجحوش تاني بالتوفيق لهم العام الجاي ان شاء الله. مبروك باك 2024 والناس الكل اللي نجحوا، ان شاء الله ان شاء الله العوام الكل الجاية الناس تنجح، وان شاء الله الناس الكل تكون فرحت في العام هذا وفرحت والديها وجابت les moyennes اللي تحوس عليها ان شاء الله. remarquيت بلي اللي خدم وقرا او نجح، ويعني شغل اللي ما قراش باينة حيلقى résultat ماشي ملاحة واحد، واللي داو كل ان شاء الله مبروك عليهم ويفرحوا، حيبداو حياة جديدة في la fac وشغل يختصوا في الاختصاص اللي حابينه، واللي ما داوش هاي كاين الفرص ياسر يعني، والدنيا ماشي حتحبس عجل ال bac. Bon خرجت النتائج كانت مفرحة جدا كما تشوفوا، صحيبي فرحان، انا فرحان، يما فرحانة، الحمد لله يا ربي، وربي العام الجاي 200 وعلى هذا يا رب. اليوم le peuple bônois راهو فرحان ب la réussite تاع le bac، نتمناو ان شاء الله ولادنا pour l'année prochaine. عندي بنت حبيبتي هبه ان شاء الله تديه، et c'est le souhait de toutes les mamans et tous les parents. Voilà, merci. Bon courage pour tous les candidats. ان شاء الله يا ربي. العام الجاي.